مثل هيج مبادرة قام بها السوداني انا ما شايف. انا علي عاتي وهذا برنامج وزاري، وخلينا نسولف. مبادرة محمد شياع السوداني لتزويج الشباب لحد الآن مرت ب10 محافظات بالعراق. شنو قصتها؟ الشاب اللي يحتاج إلى زواج وما عنده إمكانية مادية وهو متعفف وعلى قد شغله، أول شغلة ينطي غرفة، وينطي نيشان للمرة، وينطي نزلة للعرس، وينطي مبلغ مالي الشهر العسل. ولحد الآن مرينا ب10 محافظات، وآخر محافظة كانت كربلاء. طبعا تحياتي للا دولة رئيس الوزراء محمد الشياع السوداني، ونشكره على هيك مبادرة أنقذت الشباب المتعففين اللي محتاجين إلى زواج، وكذلك نشكر فريق التواصل الحكومي اللي قام بهاي المهمة على أكمل وجه من خلال تجهيز القاعات من أجل الاحتفال الجميل.